منك بالوعد. مساء الخير مشاهدينا، مرحبا بكم في برنامج الوعره. الضيف تاعنا اليوم الفنان رضا سيتي 16، ما على بالوش واش يستنى فيه. لا لا شمسو، رضا سيتي 16 مسكين ما على بالوش واش يستنى فيه. قلت له بلي درت émission جديدة واسمها تحويسه مع ديزاد جوكر. رضا سيتي 16 التحويسه هذه كاينه منها، mais ما بالكش واش تقدر تصيب فيها. كما قلت لكم مشاهدينا الكرام، دوك نهبط مع رضا سيتي 16 تحت الماء ونورو لكم واش راهو صاري تحت المياه. نهبطوا معاك انا؟ نهبطوا بالقرع وكلش، ياك normal، ماشي تروح لك الدوخه رضا. دوك يهبط انا ورضا نهبطوا كيف كيف، نهبطوا تشوفوا تحت الماء واش كاين مور هذا الفاصل. صح، coupé coupé باك صح بديت ندوخ. coupé صح، surtout كي ماشي le temps اللي يلحقوا بالك نضربوها بعومه باش ما نعومش انا شريكي راسي دار اقسم بالله. اشي دختو راني خايف صح. وشنو؟ ما كليتش مقارون بصح راني خايف نخرج مقارون تاع الشهر اللي فات يا دخت والله غير دخت. ماشي وتشمخ روحك. نديرو عومه، انا نهبط ندير عومه. هيا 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 انا نهبطش انا ولا غير ساعة ونهبطو. شمخ روحي شوية انا دخت يا اخو. شمخ روحك شمخ روحك، خايف نشبك نهبط والله غير صح. شمخ شوية وجهك رضا، رضا شمخ وجهك، شمخ عطيني شوية. ما عطيني عطيني. هيا نعوم وخلاص. ما نعومش انا لا غير ساعة. انا شمخ روحي حكاية ومن بعد شوف. ما لحقناش. وعليك لحقنا c'est bon. نعمه نعمه نعمه. كولولو كولولو. دايف طنط خلاص. هاي ولات l'image الرايس رضا، نعطيك سربيته انا انتيك. هاي ولات l'image ولا ال son ولا كلش. هبط عاوم انت، هبط انت روح. اسمع انت باب الواد على بالي يا رضا. هنا كاين profondeur 60 متر خو. انا 60 متر هنا في ال sondeur. ما تقيسش كي تشبك ما تقيسش. انا حاب وين نقيس خو. نقيسوك من الطيارة ما تمسش الفوق. يا ياي رضا اصغر بركة تشبيك. العب يا صحتك. واش رايك حبيبي؟ باردة. هاي هايلة رضا. قول والله هاي هايلة. صحتك رايس. نعم خويا. والله زين نعمتك والله راه ça fait plaisir. الله بحال شباب يا خويا رضا. طلعت تباديل حكاية الصاشيات بكري يا رضا خويا كنا نجيبو merlan rouget صار. دوك شنو نجيبو رضا في les filets؟ نجيبو القبليات. كاش نهار طلع فريجيدار. ماش بعيد خويا. يروح يا خويا. خلينا يعني انت كاني مع الرايس. واش نهبط؟ تشمخني الدنيا خلاص. خلينا اني انتيك صاحبي، اني انتيك، اني fort. هاي هاي اخطيناها يا متالبه انتيا. طبعوا ديروا الخلايع. ماشي خلايع ماشي خلايع على واسمو. اسمع بالك بلي mal de mer يروح لك هكذا، يروح هكذا، يروح رضا يروح رايس. نعم خويا. واش هذا؟ ما شفت والو. واش هذا؟ هاي هاي يا رضا. sérieux ولا؟ شنو نشوف؟ شمسو رايعهم. شنو نشوف انا؟ حسيت والو شمسو. حسيت والو. تيك هاي سخونة شنو؟ اطلع اطلع. هاي اروح اروح. اطلع اطلع. هاي هاي. يطلع يا شمسو اطلع. شو طلع؟ اطلع راس منك صح. بالك mal de mer دار لك هكذا اخو. يا داك تشوف فيا محربش ولا على بالي وش؟ لا لا حاشا حاشا. يطلع اني sérieux خو. فاش علاش؟ اطلع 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 معليش. اطلع لباش راني نهضر. قلقك ولا واش؟ ما فهمت. اني sérieux شمسو اطلع على بالي واش راني نهضر. يطلع اطلع وعاود ولي. لا بصح. قال لك شاف حاجة مانيش عارف شاف. شنو؟ قال لك شاف حاجة. اكتورني. مانيش عارف شاف. يا رايس. نعم خويا. اسمع اني شوف فيها حمراء كتورني. making of حاجة كبيرة انت يا caméra cachée، caméra cachée، حاجة كبيرة. caméra cachée. علينا ما تبهدلش عليا. هادشي زعما سرايس زعما جايبني 4 تاع الصباح، الدنيا رمز القرش يا اخي، بهلول عن بالك. خلينا حنبابك، خلينا بديت تجيح شمسو، قاعد بيا مجوز لي requin ولا ما على باليش requin هنايا سردينه جازت عليك. خلينا حبابك، خلينا حبابك، حبس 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 حبس. ما تقلقش يا خويا، ما تقلقش. قلت لك ما ديرنيش انت، ما تصورنيش. c'est bon كم making of ماشي صح. c'est bon حبس، انا هضر معاه. ما تقلقش، انا هضر معاه، قلت لك حبس. راني طالع. اسمح لي شريكي، اسمح، دار راسي تجي فيا الدنيا هادشي كاع لا. ما كان والو رضا خويا، لا تقلق في روحك. الله يبارك، انت شغل ما كاش كل واحد يهضر معاك. c'est bon c'est bon coupez، اطلع اطلع روح، اطلع هيا نروح، هيا هيا خو جايح ولا اي رضا. يا عمري يا عمري على عمري. بهلول اقسم بالله غير بهلول الرايس. اقسم بالله غير بهلول منه صح. يا اخي عنده النفس يا. ها يا شمسو، هايا يا شمسو، واش يا او شا كاين رضا؟ ما على باليش. او شا كاين رضا؟ والله ما على بالي. بصح وين راه هذا؟ وين راه؟ وراه السيد. الله رضا، يا رضا. يا ريس، كيف يا رضا؟ شوفوا اسمع، شوف شوف عاودنا الرئيس. رضا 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 City 16 حكمناك بالوعرة. والله انك بطل بطل بطل، كنت على بالي بليك بطل. اطلع اطلع رضا. فريدة City 16 حكمناه بالوعرة او مشوكي. بصح والله بطل رضا، سلكت شمسو. ها رضا سلكت عليا، تعيطي لي على هذه. ندير لك شوية حنايا. لا يا رامز القرش وانا حبك فقتك. اطلع اطلع. عباك بلي ما كناش نستناو تشبك. عطتني لي نحبك واحد ما تشبك. وروزمو ما خممتش تو سواس، راه بالك تقعد بيه. ايوا روح اطلع اطلع، النفس تاعو. راني نشوف بارد قلب الرايس قلت. ريح ريح رضا. الله يبارك فور خو. تشبك و مثالي يا رضا. ها اقسم بالله عبالك انا فيش كي قلت caméra cachée عبالك وانا كنت راح نحبس كلش، من بعد قلت فاق من نكملوها jusqu'au bout زي عاودنا حكمنا. واش خلعني الدم وكي ريحت لتحت طولت parce que من 12 عطاني. لا لا تهفيت مع الاول، على بالي دير sport موالف كي نتلاقاه. صح خو هذا ماشي sport، هذا فوندا مخلطه مع يا 12 نقول لهم يعطيكم الصحة، هما عطاونا الاكسجين ورضا حكمناك بالوعره. رضا هذه اسمها الوعره. والله الثانية مازالت 20 سنة من نعرفك، ما نقدرش نزعف عليك. voilà بصح حكمتني l'angoisse، اقسم بالله حكمتني l'angoisse. هي مليحة كون جبتي لي كاش واحد ما نحبوش كون خليته. رضا يعطيك الصحة، حكمناك بالوعره. غنشوفوك في رمضان دوكا، الشعب كامل راه يشوفك. خلينا نجوزوها. جوزوا جوزوا واش تحبوا. ما جوزش تحبوا، اهبطي الدار مع الروح. اهبطي الدار مع الروح. كلمة للجمهور التجربة تاعك. واعرة. OK. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. ريم حكمتنا. الواعره. شمسو بالوعره تاع الوعره تاع الوعره، ما شكيتش انا. عجبك القرش؟ يا ودي وكان ال problème شكون فيهم؟ كاين زوج، كاين هذا كاين هذا.